السلام عليكم خوتي. اليوم غادي نشرح لكم يعني الشيما الكترونيك ديال الكارت اللي كتحكم بسلايدر الكاميرا. كما قلت لكم بان هذا السلايدر ما كيتحكمش، يعني ما فيهش دارة يعني فيها البرمجه، بما انها فيها غير سيسون دي سيركوي انالوجيك، يعني ما كايناش البرمجه. الوغ بالنسبه لهذا السلايدر هذا باش نتحكموا في السرعه ديال ان موتور الى يعني ميني موتور ولا اندرو موتور، خاصنا واحد السينيال بي دبليو ام. سينيال بي دبليو ام يعني خاصنا ان اوسيلاتور بي دبليو ام، خاصنا ان درايفر موتور، وخاصنا لا الموتور ديالنا باش نتحكموا فيه في لي دو سونس. الا بغينا غير اننا نتحكموا في الموتور يعني بان سول سونس، كنديروا غير ان سول ترانزستور موسفيت ولا اي جي بي تي ولا ترانزستور بيبولير عادي جدا. مثلا كنديروا مثلا شيما بحال هكا، كيجينا هذا هو سينيال بي دبليو ام، كنديروا هنايا ترانزستور مثلا موسفيت، هنا لا ماس، هنا كنديروا الموتور ديالنا وكنديروا معاه واحد الديود دو او ليبر. هنا كيتا يعني بلا ما نديروا درايفر غيتحكم لينا في لا روتاسيون ديال الموتور، ولكن ماشي في لي دو سونس. الا بغينا نتحكموا في لي دو سونس نستعملوا ان درايفر موسفيت ولا ان بوناش. شنو هو ان بوناش؟ كيكونوا 4 ديال سميتو ديال بحال هكا، كيكونوا 4 ديال يعني مثلا سوسون دي ترانزستور ولا دي موسفيت، ولا كيكونوا كاينين دارات المتكاملين كيديروا يعني بالنسبه لي بتي موتور بحال ال 22 ال 29 3 دي، حتى هو سيتان درايفر موتور كيدير هاد العمليه هادي، وفيه الانتيريور جوج ديال لي بون اوناج. الوغ يعني خاصنا كارت كدير البي دبليو ام، خاصنا ان درايفر والموتور ديالنا باش نتحكموا في سميتو. كما درنا في واحد الدرس سابق بان البي دبليو ام يمكننا نولدوها بواحد السيركوي اللي هو ان او 555. سي ان تايمر بو لو ميتر اون ستابل ولا اون مونو ستابل. كنديروه اون ستابل وكنديروا واحد شويه د الفاري يعني موديفيكاسيون في الشيما باش نحاولوا اننا نفاريو الرابور سيكليك باش يخرج لنا ان سينيال بي دبليو ام من 0 جوسكا 100%. مزيان. وديجا الشيما راه درناها في واحد لا فيديو، كنا تحكمنا في لا روتاسيون ديال واحد الموتور، وتحكمنا كذلك في لالوماج ديال واحد لا لامب ديال 12 فولت. لا بارتي الثانيه هي هاد درايفر موتور هو فيه جوج ديال لي بون اوناش، مثلا اي 1 اي 2، عنده بزاف ديال لي برونش، عنده واحد ديال 5 فولت الجراوند 12 فولت، واحد ديال الموتور 1 وواحد ديال الموتور 2. بالنسبه لليطاج غنخدمو غير بالنص ديالو اللي هو الام 1، حيت عندنا ان سول موتور. الا بغيتي تخدم بالموتور ضروري انك دير انيبل بواحد الجامبر ل 5 فولت ديالو، وكاين الاي 1 والاي 2. الا اتاكينا مثلا الاي 1 كيولي كيتسد هاد الكونتاكت مع هاد الكونتاكت، كيولي الموتور كيدور في واحد لو سونس. الا عطينا سينيال بي دبليو ام من اي 2 كيولي تيتسد هادو، كيولي تيدور في لو سونس الاخر. والا فارينا هاد البي دبليو ام كيعطينا فارياسيون دو روتاسيون ديال هاد الموتور هذا، ويمكن لي يعطينا لنا داك التايم لابس اللي بغينا باش نخدمو به. بالنسبه للاس 1 والاس 2 سو سون ديفرنت كورس يعني اون سيري مع البي دبليو ام. ملي تيوصل سلايدر حيت كيكون هو ديجا فيرمي، اين فوا كيقيس سلايدر كيولي هذا اوفر، ما كتبقاش البي دبليو ام دايزه للموتور، كيحبس هذا باش نديرو لي ليميت ديال سلايدر في القناص، يعني في هاد الجهه وفي هاد الجهه. كذلك في الثانيه بالنسبه باش كنفاريو يعني لو سونس ديال سلايدر، يعني درنا واحد الكونتاكت سيليكتور فيه 3 بوزيسيون 1 2 و 0. الا درنا مثلا 1 البي دبليو ام تدوز الانيبل 1 تيتحرك مثلا على اليمين، تيوصل اس 2 تيتحل اس 2 تيوقف سلايدر لانه في لي ليميت. ودرنا في الزيرو لي طاروبو، درنا في الجوج تيرجع سلايدر حيت كنصيفطو للبي دبليو ام في الاي 2 كيولي تيدور في لوتر سونس وكيرجع سلايدر. اين فوا كيوصل الاس 2 اللي هو الليميت كيتحل، يعني شيما سامبل
غادي نوريها نديرها لكم يعني في سميتو باش تشوفوها بيان ديطايي. هذا اللي كيخص سميتو اللي كيخص شيما الكترونيك ديال سلايدر. فوالا ندوزو للتيست ديال سلايدر. هذا هو لو ماكسيموم فيتيس. غادي نرجع فوالا. غادي ستوب. مانتنون غادي نفيريفي، غادي نبدل لا فيتيس ديال ستيم ريبس. غادي نزيد في لا فيتيس ديال تايم لابس، غنقص منها. غادي ندير لا فوالا مينيموم فيتيس تايم لابس موفمون مينيميتري. Voilà, c'est bon. الوغ ندوزو للمكونات ديال سلايدر. كما كتشوفوا سلايدر فيه هاد جوج ديال الجعابي. تقدر تاخدو ديال لينوكس يكونوا بحال سي بون. كاين هذا سيبور ديال الكاميرا ولا ديال جو برو، كيعاونك في الفيكساسيون ديال الكاميرا. تيدير تقريبا واحد 30 درهم واقيلا ولا شي 50 درهم. هنا فان دو كورس، فوالا هذه الفيكساسيون ديال الجعابي مع هاد الخشبه هادي. الوغ هاد لابارتي عاوتاني كاين فان دو كورس اس 2. نجيو لهاد لابارتي هادي اللي مهمه جدا. فوالا هذا موتور ريدكتور تقريبا 60 ار بي ام في الدقيقه، 60 دوره في الدقيقه. هادو الار بي ام ديالو. وهذا هو الدرايفر ديال الموتور. وكاين هنايا هاد السيستم ديال بولي كوروا هنايا. وهادو باش كيعاونو في الكليسمون، هما دي بولي عندهم لورمات. اللي ما عندوش مثلا هادو يقدر يستعمل هادو.
هذا الريموت فيه هذا سميتو جينيراتور PWM à base de circuit intégré NE555 en monostable avec rapport cyclique variable. هذا هو البوتنسيومتر باش تنفاريو الرابور سيكليك. وهذا سويتش ديال 3 بوزيسيون فوالا اصلا ديال لي موتور فيه 3 بوزيسيون فوالا سي بون. تعطي واحد لو لوك زوين باش تحكم في سلايدر سي بون.